لو انت عاوز تروح مدينة بدر من ميدان رمسيس او قدام مسجد الفتح هتركب ايه؟ انا هقول لك تركب ايه. هنعرف مع بعض ان في اتوبيس هيئة نقل عام بيروح من احمد حلمي لغاية مدينة بدر، وفي ميني باص صغير تبع جهاز مدينة بدر، وفي ميني باص برضو تاني بيجي من التحرير. واحد بيقف عند عيادة نصر ميني باص واحد، وثلاث ستات بيجي من التحرير بيروحوا بدر. وفي الاتوبيس هيئة النقل العام 1023 بيجي من احمد حلمي بيروح آه، مدينة بدر. هنعرف دلوقتي بالتفصيل خط سيرهم بيمشوا ازاي وبيطلعوا منين. حالا دلوقتي هنعرف دلوقتي خط سير الاتوبيسات او الاتوبيس الواحد والميني باص. اهو ادي مسجد الفتح اهو، بيجي احمد حلمي، رمسيس، غمرة، دمرداش، عباسية، المالية، نادي السكة، جامعة الازهر، رابعة، اول عباس، اول مكرم، النادي الاهلي، سيتي ستار، الماظة، الكيلو 4.5، طريق السويس، بوابات الشروق، مدينتي، ومدينة بدر. في الخزان، اخره الخزان ده اللي هو الاتوبيس هيئة النقل العام. بيجي ساعات مكيف وبيجي عادة، والتمن واحد يعني من 18 ل 20 جنيه. ده التمن بتاع الاتوبيس. وفي ميني باص رقم واحد بيجي من قدام عيادة نصر ويمشي رمسيس، غمرة، نفس خط سير الاتوبيس، وده من الجهاز بتاع جهاز مدينة بدر. وفي ميني باص بيجي من التحرير، ثلاث ستات برضو بيجي ايه رمسيس، غمرة، دمرداش، نفس خط سير الاتوبيس. اهم حاجة الاساسي هو الاتوبيس، لان الاتوبيس ده هو الاساسي وهو اللي بيروح مدينة بدر. وبعديه الميني باص رقم واحد وميني باص ثلاث ستات، وفي اتوبيس كبير رقم واحد بيجي برضو بيروح بدر. دول ده خط سيرهم واحد زي اللي احنا قلناهم. شكرا على حسن استماعكم، وما تنسناش تدعمونا باللايك والشير وتفعلوا الجرس، واي مواصلة عاوزينها اكتبوا في التعليقات وانا هرد عليها على طول. شكرا والى اللقاء.